السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. آم، بصوا، انا مش عارفه اقول لكم ايه. والله انا عارفه ان انا اتاخرت في تنزيل فيديوهات، بقالي فتره ما بنزلش، بس والله بيبقى غصب عني. فحبيت بس اصور لكم. انا حبه مشتريات كده جبتها من العتبه، وفي حاجات جايباها من نزهه الجديده، فحبيت ان انا اصور لكم. الاسعار بتاعتها كويسه جدا وفي متناول الايد، فحبيت ان انا اصور لكم المشتريات كده. انا كنت نازله العتبه عشان اجيب حاجه معينه او حاجه ضروريه جدا. انتوا عارفين ان انا هنقل يعني قريب. المكان اللي هنقل فيه ما فيهوش، يعني الشقه ما فيهاش بلكونه، فمحتاجه منشر. فكنت يعني اليوم ده لما نزلت العتبه كنت نازله اساسا عشان اجيب المنشر، بس عادي ما يمنعش ان احنا نجيب حاجات تانية يعني. والاسعار يعني بس في حاجات جميله، وفي حاجات الصراحه اسعارها برضو يعني ايه، عالية شوية. بس انا الصراحة جبت اللي هي الحاجة اللي انا محتاجاها، ما يعني ما جبتش حاجات اوفر بس. وفي تجديدات يعني، جبت من النزهة الجديدة حاجات كده حابة ان انا اجدد بيها الشقة ان شاء الله، او ان انا يعني احطها كديكورات. فيلا بينا اوريكم الحاجة اللي جبتها. ده كده المنشر اللي بقول لكم ان انا كنت نازله اساسا العتبة عشان اجيبه. طبعا الاولاد فكوا الكيس اللي عليه يعني. بس بصوا الاسعار هناك متفاوته يعني. هتلاقوا يعني الاسعار متفاوته، وفي ناس تقولك 560 580. انا كنت جايبه المانش، فهي الاسعار عموما يعني هتلاقوا الناس تقول لكم اسعار متفاوته يعني، وفي اللي بيبقى غالي وفي اللي بيبقى رخيص. بس انتوا لفوا شويه يعني، اللي عايز منشر يلف شويه. بس انا الصراحه مش عارفه المكان كويس، بس هو مكان فيه بلاستيكات وحاجات كتيره كده، فانا كنت جايباه بسعر كويس. تعالوا كده افضلكم الشنط وتشوفوا بقى الحاجه اللي جايباها من النزهه والحاجه اللي جايباها من العتبه. دي كده الحاجات اللي انا جبتها من العتبه. جبت ديت اللي هي المعلقه الاسباتيولا ديت. وجبت ديت عجبتني جدا، اللي هو المغناطيس اللي بيتلزق على التلاجة، بس جبت منها واحدة. الاشكال التانية ما عجبتنيش. دي كان سعرها برضو كويس. وجبت اللي هي المعالق الخشب ديت. وديت الصراحة بص بقى، ده كان ديكور يعني عجبني جدا بس هي سعرها كده كان 20 جنيه. وجبت دي كان سعرها 35. واللي هما البلانشات اللي هما بيكونوا 4 مع بعض دول السيليكون، برضو كان سعرها 35. وجبت الثلاث فوط دول، كانت الواحدة ب10. وجبت اللي هي بتاعت المناديل دي. والاطباق ديت كانوا 2 مع بعض، الاتنين ب15. دي كده الحاجة اللي انا جبتها من العتبة. كنت جايبة برضو الاضاءة ديت، دي كانت ب5 جنيه، جبت منها 2. وجبت الاضاءة ديت اللي هي الصفرة. جبت كده الروايتين دول، سعرهم ما كانش غالي، كانت الواحدة ب35. تعالوا بقى اوريكم الحاجة اللي جبتها من النزهة. جبت اللي هما الرفوف دي 3 مع بعض كده. ده اللي هو الشكل المربع، وبيكونوا 3 زي بعض كده بالشكل ده اللي هو بيتعلق كده. برضو التمرية ديت، دي كان سعرها 20. جبت كيس التلاجة برضو ديت. وجبت الحاجات ديت، ده غيار شرشوفة. جبت اللي هي الكسرات بتاعت الكوبايات ديت، كانت الواحدة ب2 جنيه، يعني سعرها حلو جدا. والمبخرة ديت، و ده كان سعره كده 35. دي كده المشتريات اللي جبتها، واسعارها بجد كلها حلوة وفي متناول الايد. في النزهة الجديدة الحاجات اللي جايباها من النزهة الجديدة مش كلها من محل واحد يعني، بس غالبا يعني كلهم اسعار متقاربة يعني. بس اغلب الحاجات اللي جايباها من محل اسمه ايراك. ودي كانت مشترياتي، يا رب تكون عجبتكم، ويا رب الفيديو بتاع النهارده يكون حلو كده ولذيذ ويكون عجبكم.
وباذن الله يعني احاول ان شاء الله ما اتاخرش عليكم، بس والله هي ظروف كده الفتره دي. فكده فيديو النهارده خلص. اتمنى لو لسه ما اشتركتيش في القناه بجد، في مش وبيتفرجوا على، يعني اغلب الناس اللي بيتفرجوا مش مشتركين في القناه. اتمنى طبعا ان انت تشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتحطوا لايك كده للفيديو عشان تفرحوني. وكده فيديو خلص. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.